عمرك فكرتي كيفاش قرارات صغار يقدروا يوصلوك لشي روينه كبيرة وكبيره ديال بصح؟ المسلسل ديال Breaking Bad كيناقش هذه الفكرة بالضبط، وكيبين لينا كيفاش والتر وايت، استاذ عادي، بدا كيتعمق في واحد الطريق ما هواش بسبب قرار واحد. القصة ديالو كتبين لنا حتى ملي كنكونوا في واحد الموقف صعيب، الاختيارات الغلط تقدر تضيع لينا كلشي: المبادئ ديالنا، القيم ديالنا، عائلتنا، وحتى راسنا. Breaking Bad بالنسبة ليا هو واحد الدرس اللي كيبين لنا كيفاش الكبرياء والياس كيدفعونا بعض المرات اننا ناخذ واحد القرارات اللي غادي ندموا عليها حياتنا كاملة الا ما فكرناش بواحد الرزانه والا ما تقاتلناش مع راسنا باش نهبطوا داك الكبرياء والياس. وفي نفس الوقت كيبين لنا اننا الا صبرنا وتقاتلنا مع شي حاجه، واخا غتاخذ لنا بزاف ديال الوقت، كيبقى احسن بزاف من اننا نمشيو للطريق السهله. الا كنتي déjà تفرجتي في Breaking Bad، غتهبط les commentaires وغتخلي لنا احسن scène تفرجتي فيها ولا الدرس اللي استفدتيه من Breaking Bad. وبطبيعة الحال ما تنساش تبارطاجي هذا الفيديو مع صاحبك، صاحبتك، باش حتى هما يقدروا يمشيو يتفرجوا ويستمتعوا.